السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد ديال ترون كومون اللي هو لي بولينوم اللي بالعربيه الحدوديات. اذا لي بولينوم اشنا هو ان بولينوم؟ هو واحد ليكسبرسيون اللي كيتكتب سو فورم دو بي دو اكس est égal à n x بلا ما تخلعو هادشي راه ساهل. n moins 1 x n moins 1 plus تال a 0 x à la puissance 0 اللي هي a 0 حيت x à la puissance 0 كتعطينا 1. اذا هذه بولينوم، ولكن شنو هما لي كونديسيون؟ بعدا هادو سو سون دي نومبر ريال، هاد a n moins 1 etc. إذا هادو سو سون دي نومبر donc a0 a1 appartient à r. C'est un nombre. يعني يقدر يكون racine de 2x par exemple ولا 3 ولا moins 3 ولا 2,5 etc. n هادو هما اللي تردوا لهم البال، هادو appartiennent à n des entiers naturels، صفر واحد جوج ثلاثة etc. إذا إلا خدينا دي زيكزومبل ديال لي زيكسبرسيون اللي هما دي بولينوم و لي زيكسبرسيون اللي ماشي دي بولينوم. par exemple si je prends q de x, هادو رموز p les x, q les x, k les x est égal moins 3 x à la puissance 4 plus racine de 2 x à la puissance 3 plus 1. هاد l'expression هادي c'est un polynôme حيت عندي هادو كلهم ابارتيان n. ولكن الا خديت واحد ليكزومبل اخر مثلا p de x est égal moins 3 racine de x plus 3x au carré، هادي ماشي بولينوم حيت هاد x إلا رديناه لا بويسونس غتعطينا x à la puissance 1 sur 2 1 sur 2 n'appartient pas à n. donc إلا كان الغاسين عند x racine carré donc راه ماشي بولينوم. ناخذ ان اوتر اكزومبل اللي ماشي بولينوم. par exemple k de x, k de x est égal à 3 sur x plus 2x au carré plus 5. إذا هادي حتى هي ماشي بولينوم. علاش؟ حيت هاد 1 sur x نورمالمون راه هي x à la puissance 1، إلا طلعناها للفوق غتولي x à la puissance moins 1، كنبدلو ليكسبوزون. إذا هادشي اللي ما كيخليهاش تكون بولينوم حيت هاد لو نومبر نابارتيان با ا ان. إذا هادي هو أول حاجة نعرفوها في لي بولينوم. وحاجة أخرى هادو كنسميوهم دي تيرم، هاد ا اكس دي تيرم لأن في بلوس كنسميوهم دي تيرم ولا دي مونوم. هنا إذا عندهم جوج سميات، هادو دي تيرم. هادو لي كويفيسيون، هاد لي نومبر هادو اللي كيكونوا هنا سو سون دي كويفيسيون، يعني هادو لي تيرم لي كويفيسيون. وهادو حتى هما عندهم سميه هي اللي غنديرو دابا، هي لو دوغري، لو دوغري دان بولينوم اللي غنتعرفوا عليه دابا. اذا لو دوغري ديال لو بولينوم غناخذ ان اكزومبل بحال دابا هنا. لو دوغري هو يعني اذا شنو هو لو دوغري؟ هذا هو اكبر اس. اذا اللي عنده اكبر اس par exemple p de x égale à 5x à la puissance 6 plus 3x au carré moins 1. إذا لو دوغري ديال لو بولينوم p هو إذا أكبر أس هو 6. ولكن ردوا البال مثلا إلا كانت ناخد ان اوتر بولينوم اللي كيساوي مثلا x بلس 1، وحنا كنعرفو هنايا بلي لو بولينوم إذا x اشنو هو ليكسبوزون ديالو هو 1. إذا لو دوغري دو k est égal à 1. ولكن إلا عندنا ان اوتر بولينوم مثلا q de x est égal à 2. نورمالمون 2 هي 2x à la puissance 0 حيت x à la puissance 0 égale à 1. donc le degré ديالو هو 0. donc degré de k est égal à 0. وكاينه واحد لا غومارك ولا واحد الكا بارتيكولي هو الا عندنا مثلا p1 de x. اذا درت p1 باش ما نخلطش مع هادي est égal à 0. هنا le degré de p de 1 par convention هو moins l'infini. وكاين اللي كيكون ما عندهاش لو دوغري، اذا par convention كنقولوا هو moins
l'infini. دابا مع l'égalité de deux polynômes. امتى كنقولوا بلي دو polynômes sont égaux يعني كيكونوا متساويين، واحد الحدود جوج حدوديات متساويين. اذا هنا خديت 3 polynômes غنشوف شكون هما اللي متساويين وشكون اللي ما متساويينش. باش كنعرفوا اللي متساويين اول حاجه يكون عندهم لو ميم دوغري، اذا نفس بويسونس الكبير، نفس ليكسبوزون الكبير. اذا الا شفنا مثلا كلهم عندهم ليكسبوزون دوغري ديالهم هو 5، درنا عندنا ليكسبوزون الكبير هنا وهنا وهنا هو 5، اذا دوغري دو بي égale à 5, degré de Q égale à 5, et le degré de K est égal aussi à 5. إذا ها هو لو دوغري كامل اللي عندهم بحال بحال. La deuxième chose هو يكونوا لي كويفيسيون دي تيرم دو ميم دوغري سون ايغو، يعني الا خدينا اللي عندهم لو ميم دوغري في كل بولينوم يكونوا متساويين. اش كنقصد بهذا الشيء؟ مثلا الا خدينا بي دو اكس مع كي دو اكس، اذا لي تيرم اللي عندهم لو دوغري 5 هما هادو. اشنو هو لي كوفيسيون ديالهم؟ 1 1 مزيان، x à la puissance 4 x à la puissance 4 اذا لو كوفيسيون هو راسين دو 3 راسين دو 3 مزيان. اذا عاوتاني هادو عندهم لو ميم كوفيسيون. الا خديت x x à la puissance 4 ما عنديش x à la puissance 2 دونك x à la puissance 1 3. كاين اللي كيقول لك هنا 6. اذا هنا اش كنديروا بعدا؟ اول حاجه راه كي دو x راه هادو عندهم x غنجمعهم موان 3 x بلس 6 x، خسرت 3 دراهم ربحت 6 يعني عندي 3 دراهم. دونك 3 x بلس x à la puissance 5 بلس 1 بلس racine de 3 x à la puissance 4. اذا راه لو كويفيسيون هنا دو تيرم دو دوغري 1 هو 3. اذا راه عندهم لو ميم كويفيسيون. هنا شنو بقينا؟ لو دوغري 0 حيت x à la puissance 0 1 مزيان. دونك حيت عندهم لو ميم دوغري اذا P de x égale à Q de x. هادو متساويين. اذا ملي هما متساويين غنقارن دابا ك مع وحده فيهم. اذا ك x à la puissance 5 عندهم لو ميم كوفيسيون، x عندهم لو ميم كوفيسيون، x à la puissance 4 ما عندهمش لو ميم كوفيسيون. اذا هنايا حيت موان راسين دو 2 وهذا عنده racine de 3 donc ils ne sont pas égaux. Donc les deux polynômes sont différents de k de x. إذا px كتساوي q ولكن q و p ما كيساويوش k de x. وبارفوا كيكونوا لي بولينوم بهاد لا فورم هادي، وكاين دي زيليف اللي كتقول لهم واش لي بولينوم سون ايغو كيقول لك نو، حيت كيشوف هو ولكن نورمالمون شنو خصنا نديرو؟ كيشوف هو لي بارونتيز خصنا نديرو لو ديفلوبمون، نسامبليفيو لي زيكسبرسيون نشوفو واش لي بولينوم سون ايغو ولا لا. دونك هنا x à la puissance 3 plus هنا نديرو لو ديفلوبمون 2x à la puissance 3 moins 2x au carré plus x. شنو كتعطينا؟ كتعطينا دونك x à la puissance 3 plus 2x à la puissance 3 هي 3 دونك درهم زائد 2 دراهم هي 3 دراهم moins 2x au carré plus x. هذه هي p de x. Ok de x est égal donc x au carré fois 3x هي 3x à la puissance 3 moins 2x au carré plus x حيت هو ما داخلش مع البارونتيز. إذا كنشوفو بأن le degré de p égale degré de q اللي هو 3. Le coefficient ديال 3 هي هذا. Le coefficient ديال degré de moins 2 1 donc p de x égale à q de x. Donc p de x égale à q de x. وبارفوا اللي غنشوف في هاد ليكزامبل دابا هو ان بعض المرات كيقول لك هما لي بولينوم سون ايغو وكيعطيك دي زانكوني. هاد لي كوفيسيون كاين اللي كيكونش معروف ونجبدوه حنا. نتمنى ديروا بوز للفيديو وتحاولوا ديروا ليساي ديالكم ونشوفوا كيفاش غادي نلقاو لو نومبر a pour que les degrés les polynômes sont égaux. هنا a différent de 1 يعني a ما كيساويش واحد. إذا p de x égale à q de x signifie que
إذا بعدا عندهم لو دوغري بحال بحال. و لي كويفيسيون ديال لي تيرم دو ميم دوغري سون ايغو. يعني هذا على بويسونس 3 على بويسونس 3 يعني ا موان 1 اش كتساوي؟ كتساوي 1. و ا حيت ا ملي كنقولوا هاد ا راه نفس لا فالور 2 ا هذا هو لو كويفيسيون كيساوي 4. و 5 égale à 3 plus a, donc le degré a égale à 5 حيت هادو x و 3a égale à 6. دونك إلا حلينا هاد لي زيكواسيون كاملين غنلقاو بأن a égale donc هنا moins 1 plus a égale à 2. هنا a 4 sur 2 2. a égale à 5 moins 3 2. 6 sur 3 2. Donc a égale à 2. إذا la valeur de a هي 2. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو ونتلاقاو في لابارتي 2 ان شاء الله.